هل حضراتكم تعلموا إن اللي بيرفع الأسعار بجنون على الشعب المصري هم الإخوان؟ لأن السيسي إخواني متخفي. هو ده اللي أنت ما تعرفوش. حضرتك طبعا هتتصدم، لكن هشرح لك الموضوع باختصار وهتجد مفاجآت لن تتوقعها، وهتصدم في المعلومات اللي أنت هتعرفها بعد هذا الفاصل القصير. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنتكلم كلام صادم لمعظم حضراتكم. هل تعلموا ان سبب الزيادة يعني الزيادة الرهيبة في الأسعار اللي بتحصل كل شوية ان اللي بيعملها وبيزودها هم الإخوان؟ طبعا هتستغرب وهتقولوا هو كل حاجة شمعت الإخوان ومش الإخوان ومش عارف ايه. هفهمك دلوقتي ايه القصة. القصة هتكون صادمة ليك، لأن طبعا أنت بتعتقد من زمان إن السيسي والنظام ضد الإخوان، فالكلام ده مش صحيح. أنت اندحك عليك، معلش يعني اسمح لي، أنت اندحك عليك، لأن مفيش أي صراع حقيقي ما بين السيسي والإخوان أو النظام والإخوان، إنما الحقيقة عكس ذلك تماما، عكس ما تعتقد. لأن السيسي في الحقيقة مع الإخوان وهو إخواني وبيقسموا أدوار. طب هل الكلام ده في عصر السيسي فقط؟ يعني السيسي فقط هو اللي كان إخوان؟ لا، ده هو امتداد للنظام الإخواني اللي بيحكم مصر من سنة 52 حتى الآن. فاللي كانوا بيحكموا، اللي وصلوا لحكم مصر في ثورة 23 يوليو سنة 52 كانوا ضباط الإخوان، يعني جمال عبد الناصر والضباط الأحرار. وخد بالك من اسم الأحرار، مين اللي بيسموا نفسهم الأحرار والحرائر؟ مش هم الإخوان؟ ده مثال يعني أو دليل من آلاف الأدلة اللي تثبت إن هم كانوا إخوان وعاشوا وماتوا إخوان. فجمال عبد الناصر والضباط الأحرار اللي وصلوا للحكم سنة 52 خدعونا وضحكوا علينا ووهمونا ان هم انقلبوا على الاخوان وبيسجنوا الاخوان ويقتلوا الاخوان. الكلام ده مش صحيح، وان كانوا لو بيضحوا بجزء من الاخوان فعلا فده علشان يخدعونا، علشان يقدروا يستمروا في الحكم ويسيطروا على الجيش ويسيطروا على الدولة. وعلشان نقطة مهمة كمان، لما ياخدوا فلوسنا ويرفعوا الاسعار ويعملوا حالة كبت وضغط، واقول لكم ليه بيعمل الحالة ديت عن قصد، فانت ما تكتشفش ان هي لعبة اخوانية وان اللي في الحكم ده اخواني، فبالتالي كان هيتعمل عليهم ثورة والناس هتنقلب عليهم وما كانش هيستمروا في الحكم. فعلشان كده ادعوا ان هم مش اخوان، اللي هو جمال عبد الناصر والضباط الاحرار واللي جم بعديه. فاللعبة دي مستمرة من 52 لحد دلوقتي، ان هم اللي في الحكم يقول لك ان هو مش اخوان ومنقلب على الاخوان وبيحارب الاخوان، واخد بالك، علشان يخفوا ان هم اخوان، علشان لما ياخدوا الاموال ويعمل ضغط ويعمل مش عارف حالة كبت وبتاع وكراهيه، فما يكونش باسم الاخوان، وجماعه الاخوان تفضل بعيده عن المنظر وتظهر في صوره اللي هي الجماعه المظلومه المقهوره المنقلب عليها، وتظهر انها صوره يعني في صوره جميله جدا. فيخلوا الناس، ايه الغرض بقى من اللعبه ديت؟ يخلوا الناس تكره النظام. الناس فاهمه وفاكره ان النظام او الحاكم يعني من 52 لحد دلوقتي ان هو ضد الاخوان وان هو بيحارب الاخوان وبيحارب الاسلام، وما يعرفش ان الاثنين مع بعض وبيضحكوا علينا وبيقسموا ادوار بس. فلما يخلي الشعب يكره النظام فيتجه للطرف الثاني اللي هو بيمثل ان هو الطرف الثاني في الصراع، اللي هو جماعه الاخوان، الجماعه الطيبه الاسلاميه اللي عايزه الشريعه اللي عايزه الخير. فالناس تروح للاخوان فيتم اخوانتهم بسهوله. ويعني ايه اخوانتهم؟ يعني يطلعك من دين الاسلام يدخلك في دين الاخوان. والكلام ده شرحناه كتير. ويعني ايه دين الاخوان؟ لان في ناس هيقول لك هم يعني مش مسلمين، هم ضد الاسلام اصلا.
الإخوان ضد الإسلام وضد الشريعة الإسلامية. هي دي الحقيقة. بدليل أبسط، هديك دليل واحد بسيط سريع كده، إن هم بيدعوا إن هم عايزين يطبقوا الشريعة، وراح رابط لك تطبيق الشريعة دي بأنه لازم يعمل دولة إسلامية الأول تعادل دولة الخلافة اللي هي سقطت سنة 1924 سنة 1924. فقال لك إن عايز يعمل بقى دولة تاني، دولة إسلامية تعادل دولة المدينة أيام الرسول، علشان يبدأ يطبق الشريعة. وربط لك تطبيق الشريعة بهذه الدولة، وخلى لك الدولة دي إيه بقى، مش دولة مثلا صغيرة زي مصر ولا تركيا ولا ليبيا ولا لا، قال لك إن الدولة اللي هو عايز يعملها دي اللي ربط لك الشريعة بيها إن هي العالم كله. طبعا علشان يعمل العالم كله دولة إسلامية واحدة مستحيل، يبقى لا يمكن هيطبق لك الشريعة، يبقى ضيع لك الشريعة ليوم القيامة. هو ده دين الإخوان. ويقول لك إنه عايز يوصل لأستاذية العالم الأول، وبعد كده تبقى الحاكمية لله ويطبق الشريعة. طبعا عمره ما هيوصل لأستاذية العالم ولا هيكون دولة إسلامية على العالم كله، لأن ده ضد سنة الله في الكون، لأن ربنا خلق الكون ده شعوب وقبائل ولغات وديانات مختلفة، ولا يمكن يكون دولة واحدة بدين واحد. فبالتالي ضيع لك الشريعة ليوم القيامة. ومعنى ان هو يضيع لك الشريعة يعني ضيع لك كل القرآن المدني، ويلتزم فقط بالقرآن المكي، لأنه بيعتبر ان هو رجع للعهد المكي. ففي قرآن مدني نزل في المدينة، وفي قرآن مكي. القرآن المدني اللي كان فيه أحكام الشريعة اللي هي دولة المدينة. فبالتالي لغالك واعتبر ان كل الجزء اللي هو بتاع المدينة سقط، وملتزم فقط بالقرآن المكي، لأنه بيعتبر رجع للعهد المكي اللي ما كانش ليهم دولة، وكان في صراع مع الكفار وصراع وكلام من ده. هو ده دين الإخوان. فاللي بيحصل دلوقتي من رفع أسعار مستمر وبشكل مقصود، وحالة كبت على الشعب وضغط عليه بهذه الأسعار اللي ليس لها مبرر، ما فيش أي مبرر لرفع الأسعار. هي دي المشكلة. يعني احنا لا بنعاني مثلا من حرب ولا ثورة ولا كوارث طبيعية زي الزلازل ولا الحرائق ولا الحاجات ديت، فاحنا مستقرين والحمد لله. ورغم ذلك إنه كل شوية رفع أسعار وحالة ضغط وكبت على الناس، والناس بتعاني بشدة. يعني ما بتلاقيش حتى فلوس تجيب الدواء، فما بتاخدش الدواء فبتموت. وحتى ما بتاكلش أكل نظيف وأكل كويس لأن معاش فلوس، فبتضعف فبتموت. فيعني دلوقتي حتى يعني رفع الأسعار بحالة جنونية، يعني مش رفع أسعار كده بالعقل مع ثبات المرتبات والمعاشات ما فيهاش زيادات، لكن الأسعار بترفع بجنون. يعني عندك مثلا علبة الدواء صنف واحد اللي كان سعرها ب 250 جنيه بقت ب 330 جنيه، رفعت 80 جنيه مرة واحدة. ده في صنف واحد. تخيل بقى واحد، وخصوصا الناس الكبار، لو بياخد 3 4 أدوية هيعمل إيه؟ مع ثبات قلنا المرتبات والمعاشات. فحالة ضنك شديدة. والكلام ده كله بيخدم مين؟ بيخدم الإخوان. الإخوان هم دلوقتي يعني أكبر دليل على إن اللي بيحكمنا إخوان. الإخوان هم المستفيدين من هذه الحالة. دلوقتي ماسكين صاجات وعمالين يرقصوا ومبسوطين جدا لأن الوضع ده بيخدمهم. ليه؟ لأن اللي في الحكم قلنا إخواني ومتخفي، وبياخد هذه الأموال من الشعب اللي هو غير متأخون، الشعب اللي هو المقصود ان هو يتم اخوانته، فبيعمل عليه ضغط وكبت، تمام، وياخد منه الاموال ويديها لجماعة الإخوان في السر، جماعته. بدليل، اديك ابسط دليل، ان الإخوان، اعضاء الإخوان اغنى ناس في البلد، مع انهم بيدعوا ان البلد بتضطهدهم والحاكم بيقتلهم ومش عارف ايه ويشرطهم ويعملهم. طب ازاي يعني وهم كلهم اغنى ناس في البلد؟ اغنى ناس في البلد هم الإخوان. طب بيجيبوا اموال منين؟ لا تعتقد ان التمويل بتاعهم او الفلوس اللي هم مع الإخوان دي والغنى الفاحش اللي هم فيه من بره، حد بيمولهم من بره. لا، الكلام ده انت مخدوع فيه. كل الفلوس اللي عند الإخوان وهذا الغنى الفاحش من مصر. النظام الحاكم
من ايام عبد الناصر لحد دلوقتي هو اللي بيديهم في السر، ياخد من الدولة ويديهم. ازاي واحد مضطهد يعني عقلها كده بعقلك، يعني واحد بيدعي ان هو الدولة بتعتقله وبتضطهده وتعمله ويبقى اغنى واحد، وكلهم دكاترة واعلى مستوى تعليمي ومهندسين ومش عارف ايه، وبيخشوا جامعات خاصة بالفلوس علشان ياخدوا المناصب الكبيرة والحاجات المهمة، ويخلوا الشعب التاني اللي هو المقهور اللي هو غير اخواني تحت ايديهم وتحت سيطرتهم علشان يأخونوه بالعافية. فهو لان بيتلعب على الشعب الغلبان اللي مش فاهم حاجة ان النظام ضد الاخوان. دي لعبة خبيثة من سنة 52 حتى الآن، يقول لك النظام ضد الإخوان، وفاكرين إن النظام مش إخواني وإنه بيحارب الإخوان، فيكرهوا النظام فيروحوا للإخوان فيتم اصطيادهم وأخوانتهم بسهولة وتغيير دينهم بسهولة. هي دي اللعبة. فموضوع تكرار رفع الأسعار بدون أي مبرر وحالة كبت وضغط على الشعب ده مقصود. ليه؟ لأن زي ما بقول لحضرتك كده اللي في الحكم إخواني متخفي وبيعمل كل هذه اللعبة لخدمة الإخوان وأخونة الشعب المصري والسيطرة عليه. هي دي الخلاصة، وهي دي الموضوع اللي الناس كلها مش مصدقاه. يعني الناس كلها مش مصدقة الموضوع ده، ولو قلت لهم إن اللي في الحكم إخواني طبعا هيستغرب ومش هيصدق. يعني كلكم دلوقتي مش مصدقين الكلام اللي انا بقوله وفاكرين ان انا بقول اي كلام. حضرتك لاحظ اللي بيحصل وانت هتعرف الحاجات ديت. ارجو ان انا اكون قدرت الم الموضوع واوضحه لحضراتكم. وحضرتك يعني ليك عقل، استخدمه وحاول تفكر وحاول تبص حواليك وشوف مين المستفيد، مين المستفيد الأول وفي الآخر من هذه الحالة، يعني الضغط الشديد على هذا الشعب هم الإخوان. طب ليه السيسي بيخدم الإخوان؟ فكر كده فيها. ليه الحاكم بيخدم الإخوان وهو عارف إن الحالة دي تخدم الإخوان وشايفهم مزقططين في قنواتهم الثلاثة اللي هم مسلطين علينا ليل نهار، يعمل لك حالة إحباط وحالة يأس ويكرهك في النظام علشان يدخلك الإخوان اللي هم قناة مكملين ووطن والشرق والحاجات ديت. مع إن القنوات ديت أنا بقول لكم اهوت مفاجأة ليك، القنوات ديت مش برعاية تركيا، لا ده برعاية النظام المصري الحاكم الآن، وبيدعوا إن هم في تركيا وكلام من ده. إيه الدليل؟ إن توقيت الثلاث قنوات دول الساعة تحت الشاشة هتلاقي نفس توقيت مصر، وكمان بيبثوا من على القمر النايل سات القمر المصري. يبقى ازاي ان انا اسمح على القمر بتاعي ابث 3 قنوات معادية ليا الا اذا انا يعني متفق معاهم ومتآمر معاهم علشان يعملوا اللعبة، يكملوا اللعبة، يكرهوا الناس في النظام فيعتقدوا ان الطرف الثاني اللي هم جماعه الاخوان انها حلوه فيروحوا لها فيتم اصطيادهم واخوانتهم بسهوله. هي دي اللعبه. فعمليه الكبت والاسعار والحاجات ديت مقصوده علشان يتم اخوانه الشعب المصري، عمليه طائفيه بحته. ارجو ان انا اكون وضحت الصوره. والسلام عليكم ورحمه الله.